سألت الفؤاد أن يشرح لي عن حلم قبيل الفجر في ذاك الصبح الجميل، فأجابني: كم كنت أرغب أن أرى بدرا يشع نورا في عتمة الليل الطويل. يا سائلي عن سكون الدجى وعن همسة الحب في وقت الأصيل، خذ مني كلاما فيه الدواء وفيه الشفاء لعاشق عليل. يا نسمة الريح ويا غيمة تسري في أعالي الجليل، احملي أخبار بلادي وانقليها إلى الشام وبغداد، وأمطري في ذاك البلد القتيل أسطورة شعب ناضل عاش القهر والفقر وعانى الحرب والتدويل. يا شام يا شام أهديك سلاما من الكرمل الشامخ ومن سفوح الجليل، أرسليه شرقا عبر الفرات إلى دجلة بأبيات شعر فيها من بحور الخليل ما يؤنس القلب، ويسأل الله أن ينثر بذور السلم والحب في بلاد العرب. فيا بلاد العرب قد طال ليلنا وصبرنا جميل. لا تغادر، انتظرني سأصافح راحتيك وأحمل حقيبتي على كتفي وإياك أسافر. لا تفتني، سأحزم كتبي وأشعاري وكل الدفاتر. أنا وأنت نلتقي مثلما يلتقي الموج والشط مع هبوب الريح والبحر زاخر. لا تفتني، إياك أن تترك، إياك أن تغادر. عين الصواب أن نبقى كلانا هنا نفترش الأرض في وطن الجمال والكمال وحسن المناظر. أنا لك، ابقى هنا، لا تغادر، لا تغادر، لا تغادر. حب الوطن مهداة إلى الشاعر سميح القاسم، ونتمنى له الشفاء إن شاء الله. مثلما يعشق النحل الرحيق، مثلما ينشد الضال الطريق، مثلما تحضن الأم الرضيع، مثلما يعرف الشعر البديع، مثلما يرشف الطفل الحليب، مثلما ضم عيسى الصليب، مثلما يهوى الطير الفنن، سيظل حبي للوطن حتى الكفن. رحلة الطيور المهاجرة. يا أيها الطير المحلق في السماء، بربك قل لي، هل وجدت مصيدة في رحلة الفضاء؟ التآمر يأتي من هنا، من أرض المكايد والزلازل والبلاء. السماء طاهرة لا تعرف الكره ولا الحقد ولا حتى الوباء. الأرض عاشقة الأخطار والأقذار، بساكنها تلطخ الأجواء. فيا أيها الطير المغرد هاجر في الصيف صوب الشمال ونحو الجنوب في الشتاء. حلق بعيدا وابتعد عن هذه الديار البائسة والتلال اليابسة، واترك بلادا أوقدت للظلم مشحرة وأعطت
غصبت كل السهول ورطحت نسمة الصبح والهواء. بربك أيها الطير الجميل لا تلمني إذ فرشت لك الشؤم وعاود إلى بلادي. عندما يزهر الغصن ويلين الندى ويرحل الحزن عن وطني في سائر الأرجاء. أيقونة. نجم يتلألأ في العلا قبيل الفجر ينير عباب الدجى وسط الهواجس. كم من أيقونة في سماء الكون تبعث نورا يشع جمالا والليل دامس. جبريل يهدي ناسه بوحي يشفي المريض في الحر الشديد أو إذا البرد قارس. هذه سمائي أبيات شعر باتت دليلا في كل المدارس. يا أيها القارئ شعري طريق العاشقين أرجوحة للحب وسيف الأشاوس. شعري يرفع راية السلم في وجه المغرضين اليكرهون خلوات أو جوامع أو كنائس. يا صديقي بربك صلي أن تنام الليلة وجبريل لطفلك حارس. أيها العابرون اعلموا أيها العابرون ها هنا أني إذا رحلت سأعود يوما مع العواصف والرياح وحبات اللقاح. أعود مع الطير المهاجر من الشمال إلى الجنوب والنسر المكابر. أقطع المسافات لأحط بين الروابي والتلال. اعلموا أيها العابرون فوق الثرى والزاحفون نحو المدائن والقرى أني إذا رحلت يوما سأعود مع هبات النسيم في الصباح. أفترش الأرض وأبعث الذكرى ألملم الماضي والجراح. عبر الفيافي والسهول أشم عبير البنفسج ورائحة الحقول. اعلموا أني متجذر هنا في الصخر قبل وبعد الممات. أحكي قصة العمر أنشرها في الليل وفي الفجر مع بزوغ الشمس لتناطح السحاب. اعلموا أني إذا مت أعود وعندما أعود سأبني كوخا خالدا أحفره في الصخر يطل على البحر ليهدي موجه الساحل والرمال. شعرا جميلا يردده الصغار والكبار عبر العصور والأجيال. شعرا كله مآثر يروي قصة وطن عاش القهر والذلة وويلات الحروب. شعرا ينشد الحب والسلم لكل الشعوب. القصيدة الأخيرة ربما من وحي ما يجري في عالمنا في هذا الشرق العربي العربي. لحن الخلود. ريح معطرة تهب من المغرب العربي تنثر قطرات الندى وتلتقي بريح دمشقية. تتعانقان في السماء ترسمان باقة ورد إكليلها القدس وعطرها سبارتاكوس. ريح قادمة من صنعاء ترفرف شمالا ترقص فوق النيل كزوربا وتبعث إلينا من هناك لحن الخلود. يا أيتها الريح جوبي كل بقاع الأرض هبي شمالا وهبي جنوبا شرقا وغربا. أعبري كل الحدود مزقي معطف الظلم والطغيان. ارفعي راية الأحرار واحفظي كرامة الإنسان. انشري في الأرض طيبا وأعيدي لنا مجد الجدود. شكرا يعطيكم العافية.